السلام عليكم. شلونكم ماجورين؟ ولا زين؟ لا صبري ما هو؟ اي قدام. وين؟ ناظري. بس ذيك السنة جيت وياه؟ استلمنا ها؟ صار داخل فترة. ذيك السنة وياه مو؟ استلم غير موقع. كانوا غير. سنة عند وين معذبكم؟ سنة عند وين مال صابر السعدي؟ معذبهم انا ذيك السنة. اي السنة نحاول نجوهم. اثنين واحد ينبلغ ونقوم ولازم بعض الاخوان يكونوا بسم الله. موفقين. الله يجزاك. كيف هذا موجود برا. خلصنا. ماجورين. تروح 100 جنيه تروح. هذا الصور هاي. خلينا نصور. لا نصور لا مو حتى كذا. ايوه اللي خوش. لا مسلمين. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
جاها عرب دوام
والسنوب ولا هاي ثلاثة عقوب عقوب يا شايف هذا تبعات حرم لا قهوة شايف قهوة قهوة شايف
يا عرب دوار. والسنة ولا هاي عقوب عقوب يا شايف هذا كبعان حرم لا قهوة شايف قهوة قهوة شايف
دير بالك وكان على اليمين. لا